الخارجية تحدثت على دوما، واش راك معاه حتى خليك يعني تغادر فريق شبيبة القبائل؟ واش حكاية ال vestiaire اللي صرات بينك وبينه؟ ما كاين والو، انا في شبيبة القبائل الحمد لله خليت بلاصتي نقية. دوك هو كانوا عندهم كما قال لك، هو عندهم مشروع تاعهم وكذا، انا ما دخلتش فيه. مشروع تاع les jeunes ولا مشروع؟ ما فهمتش انا واش المشروع هذا، ان شاء الله مع الوقت نعرفوا هذا المشروع. bon انا ما دخلتش فيه، رفدت كابتي وقلعت خويا، هذا ما كان. والحادثه اللي صارت لك مع vestiaire ما كانش منها هذه، ماشي هذيك هي سبب؟ ما كان حتى حادثه. انت مولدت وهران ما صرا والو. انا ما كنتش على بالي بلي ما صرا والو. رفضت انك تدخل vestiaire؟ لا لا. jamais، العكس، انا جيت داخل وهو ما خلانيش ندخل، tellement كانوا خلينا تما ما ندخلوش في détails، خلاص الماتش. ما قلنا علاش؟ اسمح لي. راه واش كاين المشكل؟ مع l'MCO. ايوا حتى نوضح الصورة. effectif هما عندهم الضغط تاع ال public، ال public قاعد demander مهدي بن علجيه، الناس تحبني كيما انا نحبهم كاع في شبيبة القبائل. دوك هما هذاك الضغط ما عرفوش يتعاملوا معاه parce que جدد في ال football. انا قاعد داخل بين la mi-temps، خلاص première mi-temps ما لعبناش مليح، واقيل كان زعفان، دخلت، دخلوا les 11 اللي دخلوا، لحقنا حنا اللي كنا في البون، دخلت شبك فيا وطبعني وبدا يعيط سوغ وكذا، ما فهمتوش كاع واش كان يهضر. هذه هي الحديثة، خلاص كمل كذا مع les 11، جا لي قال لي اسمح لي. ما رفدت كابتك تما ورحت ولا؟ jamais يا اخي، دخلت deuxième mi-temps، لعبت ودخلت deuxième mi-temps، ومن بعد كي زدت دخلت لتيزي وزو، قال لك يا ودي هاي نلقاو حل كذا، قلت لهم الحل اللي يساعدكم هذاك هو، قالوا لي هذا هو الحل، قلت لهم السلام عليكم. المهم ما جاتش من عندي parce que انا هاد l'équipe عاودت وليت فيها، عاودت حيت اسمي فيها، ما حبيتش نكون الخير تاع هاد l'équipe. ولو كان كنت à l'aise، لو كان كنت à l'aise، دوكا نلعب في مولودية العاصمة، وانا وليد مولودية الجزائر، لعبت 9 سنين en jeunes في مولودية ملي كنت poussin. لو كان كنت à l'aise ولقيت les moyens تاع العام اللي فات، كنت capable نقعد في JSK، وانا في مخي كنت حاب نقعد في JSK. والمكتوب. والمكتوب.